السلام عليكم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده هعمل معاكم طعمية المطاعم بالظبط. هنعمل انجح عجينة طعمية. دي مش عجينة طعمية عادية، دي كريمة يا جماعة. هقول لكم ازاي توصلوها لكده وتبقى زي المطعم بالظبط. في الاخر تطلع لكم طعمية هشة مقرمشة، وكفاية انها مقلية في الزيت لأول مرة، وضامنين نظافتها وقرمشتها وجمالها في البيت. الفيديو اللي اتشهرت بيه القناة والفيديو كل الناس جربت الطعمية من ورايا طلعت احلى طعمية والكل شكرني عليها. تعالوا بقى نبدأ على طول. مبدئيا كده اشتري فول مقشور او فول مدشوش من عند العطار. فول سايب عادي، انا جبت هنا كيلو وربع تقريبا. وزي ما انتم شايفين لو فيهم اي حاجة نقوها، هي بتبقى غالبا الفول بيبقى نظيف. غسلته 4-5 مرات وبعدين هنقعه في المية. ركزوا في كل الملاحظات اللي هنقولها عشان هي دي اللي بتفرق الطعمية بتاعة المطعم عن البيت. هننقع في المية لمدة 4 ساعات وبس، ان النقع اكتر من كده هيخلي الطعمية تشرب زيت، وكمان يعني هتفك معانا في الزيت. والفول بتاعي بيتنقع، كنت غسلت الخضرة بتاعتي. ركزوا برضو في خضرة الطعمية هتبقى ايه. لو الكرات متوفر عندك في السوق هاتي، هو موجود ومتوفر عند بياعين الخضرة عادي. هاتي الكرات وكمان معاه كزبرة خضراء. الجرجير ده انا حطاه بس غسلاه عشان هيتاكل مع الطعمية. بنغسل الكرات كويس والكزبرة الخضراء. وتعالوا بقى نشوف بعد ما فات 4 ساعات ده شكل الفول. بصوا بيتكسر معايا، القطمة بتاعته مش معجون قوي ومش ناشف، يعني هو ال4 ساعات حلوين جدا عليه، وهم دول اللي هيظبطوا معانا الطعمية. تعالوا بقى نحط الفول بتاعنا كده في طبق واسع، وهقول لكم المكونات اللي هنضيفها عليه ومقدارها ايه بالظبط. احط الكرات بتاعي لكل نص كيلو هنحط حزمتين من الكرات اللي بتباع في السوق، او حزمة وحزمة كزبرة خضراء حسب المتوفر عندك، ده لكل نص كيلو. انا بقص الكرات، قطعي اي تقطيعة بالسكينة او بالمقص اي حاجة، وهوزع كده على وش الفول كده بالشكل ده. بعد كده هجيب البصل بتاعي، ومستخدمه بصلايه كبيره وبصلايه صغيره. لكل نص كيلو طعميه تستخدمي بصلايه متوسطه بس مش اكتر من كده. انا قررت جزء من البصل فانا هوزع بالتساوي كده يعني. وهنحط توم يا جماعه. المقدار اللي معايا هياخد راس ونص من التوم. نص كيلو هياخد نص راس توم معاكي، او 10 فصوص مثلا من التوم. وهعمل نفس الخطوات، هوزعهم كده يعني بالترتيب. التوم والبصل والكرات. والسر هنا بقى يا جماعة، هنحط معلقتين كبار من الكزبرة الناشفة الحصى، او 3 أو 4 زي ما انت عايزة. ده سر المطعم يا جماعة. حطوا الكزبرة الناشفة الحصى زي ما هي كده. وخلاص كده انا كده كده هي متوزعة كويس ومترتبة الطبقات، فباخد بقى كده من اي جنب وبحط في الكبة. مهم قوي نعمل الطعمية في كبة مش في الخلاط يا جماعة. الخلاط هيخليها يعني ناعمة جدا وفيها مية، وهيخليها معجنة من جوه. احنا عايزين نفرمها مش عايزين نعصرها. مهم جدا برضو كمية المية اللي هنحطها عليها. لكل نص كيلو من الفول هنحط نص كوباية مية. يعني بالتدريج، يعني مثلا لو هنفرمها على مرتين في الكبة بتاعتنا، كل مرة هنضيف ربع كوباية. تمام كده. هنفرم اهو. مش هحتاج احط مية تاني ابدا، مهما حصل مش هحط مية تاني. لكن لو لقيت الجزء اللي فوق خشن في الطعمية واللي تحت هو اللي اتفرم، نزلي اللي في الكبة وارجعي حطي الخشن تحت والناعم فوق. هتلاقيها اتفرمت معاكوا فرمة ممتازة ومظبوطة جدا. انا عملت كده فعلا بس ما حبيتش اضيع وقتكم، لغاية ما الطعمية كلها خدت فرمة واحدة. هوريها لكم كمان من هنا اهي، شايفين اهي بتلف. خدت فرمة واحدة واتفرمت مش اتعصرت. ده فرق كبير قوي يا جماعة. وخلاص بعد ما يعني فرمتها كويس قوي، ده كان يعني اخر مقدار انا عاملاه. هوريكم شكلها وهوريكم يعني لما انا ما حطيتش عليها ميه غير المقدار المعين اللي قلت لكم عليه. بصوا الطعميه ماسكه نفسها ازاي، يعني مش خليط تقيل كده معايا، وهو ده المطلوب. كل ما كنت بفرم يعني كميه في الكبه كنت بحطها في الطبق الغويط ده. وحطيت اخر مقدار اهو. هتلاحظوا في حاجات فاتحه وفي حاجات غامقه كده كده. حطينا الملح. طعميه يا جماعه ما بيتحطلهاش غير ملح بس. ودي كزبره ناشفه بس ناعمه لازم نحطها برضو. بنحط كميه كبيره، ما بنحطش بقى لا كمون ولا شطه ولا اي حاجه خالص. يعني خلاص. وانا برضو هنا يعني مصره اوريكم القوام قد ايه تقيل اهو. انا بنقلها هنا من الطبق اللي انا كنت حطاها فيه لحله العجان. عندي حله العجان كبيره. لو مش هتعمليها بطريقتي يبقى هتجيبيها وتضربيها بمعلقة كده، ضرب يعني سريع كده لغاية ما تهيش معاكي. المرحلة دي اهم مرحلة يا جماعة في الطعمية، ان احنا هنهيشها وندخل جواها الهواء.
انا حطيت سلاح العجن عادي. طبعا كان المفروض احط يعني سلاح الخفق، فهشيل ده، كنت هحط سلاح الكف يعني اللي هيهيشها ويخليها تملى الطبق على الاخر. عموما احنا كده قلبناها شويه واديناها شويه هشاشه. على فكره نفس النتيجه دي هتوصل لها بالمعلقه عادي جدا. انا ما جربتش قبل كده المضرب ولا الهاند بلندر، انا ما جربتش غير العجان والمعلقه. قبل العجان كنت بعملها بالمعلقه وكانت بتوصلني لنفس النتيجه. اهم حاجه ما تكونش واخده ميه معاكي زياده عن اللي احنا قلناه، ولا بصل زياده، ولا اي حاجه تكون فيها سوائل زياده معانا. لو هتضربيها بايدك هتاخد معاكي وقت شويه، لكن في العجان في 5 دقايق هتبصوا تلاقوها هاشت ومالت العجان على الاخر زي ما انتم شايفين كده. والمقدار ده كان 1.4 كيلو من الفول المدشوش يا جماعه. انا بعمل طعميه الشهر، بتقعد شهر وشهرين، مره واحده كده بالمره، وعايزاكم تشوفوا النتيجه وازاي عامله زي الكريمه بالظبط. ويعني بجد جربوا بالمعلقه هتوصلوا لنفس النتيجه حتى لو ما عندكوش عجان. انا كنت بعملها بنفس النتيجه دي من غير عجان. وهنا هنحمر الطعميه بتاعتنا، وانا حاطه هنا كزبره ناشفه على سمسم، وهخلطهم مع بعض، ودول اللي هنشكل بيهم راس الطعميه بتاعتنا. بصوا الهشاشه واحنا ماسكينها، خليكم ماسكينها بخفه. وحطيت عليها شويه من السمسم والكزبره، والزيت بتاعي سخن بس مش سخن بيدخن، سخن يعني زي ما انتم شايفينه كده، يعني بنزل الطعميه فيه بتاخد صدمه على طول. هعمل كده كل المقدار، وزي ما انتم شايفين هشه جدا جدا، لان احنا ما حطيناش عليها يا جماعه ولا كربوناتو ولا بيكنج باودر ولا اي حاجه، لان الحاجات دي يا جماعه بتخلي الطعميه تشرب زيت وتغير طعمها. وطبعا لو الطعميه شربت زيت مننا هتبقى طعمها وحش جدا ومش هنقدر ناكلها طبعا. انا عملت المقدار كله نص مقليه وشلتها، يعني قليت كل المقدار اللي فات اللي كان معايا نص قليه، يعني ودوبك اصفرت كده من الناحيه، قلبتها على الناحيه التانية اصفرت وطلعتها، وبفرزها في الفريزر وبتطلع على القلي على طول، بتبقى جاهزه معايا. دي احسن طريقه انا يعني بعملها على طول. اما دي بقى انا سبتها تتحمر على الاخر، لان دي اللي هتبقى بتاعه الفطار دلوقتي، وكمان عايزه اوريكم النتيجه بتاعتها شكلها عامل ازاي. بعد ما بتتحمر بقلبها على الناحيه التانية، وزي ما انتم شايفين القرمشه بتاعتها واضحه من قبل ما نطلعها. طبعا مش تشرب زيت معانا زياده خالص، هتبقى مظبوطه معانا جدا. بنسيب بقى الطعميه لغايه ما تاخد لون ذهبي من الناحيتين والسمسم يحمر كده، دي لسه شويه. انا بوريكم لازم نخلي السمسم يحمر معانا عشان يدينا طعم حلو. شايفين الجمال يا جماعه؟ القرمشه باينه والريحه بتاعتها خطيره جدا. انا عمري ما بشتريها من بره ابدا، على فكره ما بتعجبنيش، اللي بعملها في البيت بتعجبني اكتر. وده تاني دول للفطار النهارده. كفايه انها سخنه وطازه ومعموله في الزيت لاول مره وما فيهاش غلطه يا جماعه، احلى بكتير من اي طعميه تجيبيها من بره، واللي هيجرب هيعرف. شايفين جمالها؟ تحفه بجد. انا كده خلاص خلصت الفيديو بتاعي، كان هدف الافاده، يا رب تكونوا استفدتوا. لايك بقى للفيديو، شيروه في كل حته عشان الكل يستفيد ويعمل الطعميه المقرمشه الجميله دي. شايفين قطمتها ومفيش اي تعجين فيها من جوه، طعمها خطير مع بتنجان مخلل بقى وفول. هو ده الفطار الصح اللي لازم كلنا نعمله في البيت. شكرا ليكم.